أسماء الله الحسنى وصفاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فهذه الحلقة 7 بعد 200 في موضوع البديع، والتي هي بعنوان حقيقة السماوات والأرض. من المقرر عند أهل الإيمان الراسخ والتوحيد الكامل أن المولى جل وعلا قادر على كل شيء، وقدرته سبحانه ليس لها حدود، فله سبحانه مطلق القدرة وكمال الإرادة ومنتهى الأمر والقضاء، وإذا أراد شيئا كان كما أراد وفي الوقت الذي يريد وبالكيفية التي أرادها سبحانه وتعالى. وقد تواترت النصوص القطعية من كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم على تقرير هذا الأمر وبيانه بيانا واضحا لا لبس فيه ولا غموض، ونكتفي هنا بذكر بعض الآيات الدالة على ذلك. فمن ذلك قوله تعالى: بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. البقرة. قال الحافظ ابن كثير في تفسير هذه الآية الكريمة يبين بذلك تعالى كمال قدرته وعظيم سلطانه، وأنه إذا قدر أمر وأنه إذا قدر أمرا وأراد كونه فإنما يقول له كن، أي مرة واحدة، فيكون أي فيوجد على وفق ما أراد، كما قال تعالى: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. ياسين. وقال تعالى: قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. آل عمران. وقال تعالى: هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. غافر. وقال تعالى: وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. القمر. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسيره هذه الآية: وهذا إخبار عن نفوذ مشيئته في خلقه، كما أخبر بنفوذ قدره فيهم، فقال: وما أمرنا إلا واحدة، أي إنما نأمر بالشيء مرة واحدة، لا نحتاج إلى توكيد بثانية، فيكون ذلك الذي نأمر به حاصلا موجودا كلمح البصر، لا يتأخر طرفة عين. وهناك آيات أخرى تقرر هذا الأمر وتوضحه. فإذا تقرر ذلك فلماذا خلق الله جل جلاله السماوات والأرض في 6 أيام؟ أولا، قد ورد في أكثر من آية في كتاب ربنا أن الله جل وعلا خلق السماوات والأرض في 6 أيام، فمن ذلك قوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله. الأعراف. ثانيا، ما من أمر يفعله الله إلا وله فيه حكمة بالغة، وهذا من معاني اسم الله تعالى الحكيم، وهذه الحكمة قد يطلعنا الله تعالى عليها وقد لا يطلعنا، وقد يعلمها ويستنبطها الراسخون في العلم دون غيرهم، غير أن جهلنا بهذه الحكمة لا يحملنا على نفيها أو الاعتراض على أحكام الله ومحاولة التكلف والتساؤل عن هذه الحكمة التي أخفاها الله عنا. قال الله تعالى: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الأنبياء. وقد حاول بعض العلماء استنباط الحكمة من خلق السماوات والأرض في 6 أيام. فأولا قال الإمام القرطبي رحمه الله في تفسيره الجامع لأحكام القرآن، وهو يفسر هذه الآية من سورة الأعراف آية 54، ذكر هذه المدة أي 6 أيام، ولو أراد خلقها في لحظة لفعل، إذ هو القادر على أن يقول لها كوني فتكون، ولكنه أراد أن يعلم العباد الرفق والتثبت في الأمور، ولتظهر قدرته للملائكة شيئا بعد شيء. وحكمة أخرى خلقها في 6 أيام لأن لكل شيء عنده أجل، وبين بهذا ترك معالجة العصاة بالعقاب، لأن لكل شيء عنده أجل. انتهى كلام. إلى هنا، ونكمل في اللقاء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.